أظن شخصيا أن الطالب من الأحسن أنه يتكون قبل ما يتزوج. شكرا. إذن رأي معارض. هو قال لك كما قال السي حيكر، إذا ظهر السبب بطل العجب. دابا ما عرفناش هاد الحكومة هادي اللي بدل أنها تشجع الزواج ربما تشجع أكثر العلاقات الرضائية، اللي بغى يتصاحب ما كاين حتى مشكل، ولكن خصو يقرا ما خصوش يعمر. أولا السيد الوزير، هاد الشي اللي دفعتي به فيما يتعلق بأن هاد الطالب هذا إيلا تزوج خاصو يمشي يدير التغطية الصحية قلنا كيفاش؟ راه كان عندو 116.12 كان عندو التغطية الصحية هو، وإيلا كان مزوج وعندو الأولاد راه داخل عندو ذوي الحقوق، حيدتوه وقلتو لا خصو يمشي مع ذوي الحقوق ولا يمشي يدير لامو تضامن. دابا هاد الربط اللي درتوه خصكم تمنعوه من الزواج ولا إيلا تزوج خصو ما يصرح لكمش، وإيلا كانوا عندو الأطفال يعني خصو يمشي ينفق عليهم ولا هاديك المرأة إيلا بغات كتكون حاملة وغادي تمشي دير césarienne خصو يخلص عليها من جيبو. في الوقت اللي عندكم مشكل كبير ديموغرافي مغمضين عليه عينيكم، قراو الإحصاء ديال 2024، أنا كنقول لكم هاد الحكومة ماشي مسؤولة، هاد الحكومة كتقول لكم أنا والطوفان من بعدي.